عليكم ورحمة الله وبركاته، تحياتي لكم، اخوكم حسين السفاح. طبعا الحلقة الثانية من انتقاد بعض مجاهيل الفيسبوك. طبعا اشكر اللي شافوني، تابعوني، وعلى اليوتيوب وصلت المشاهدات 2000 على الحلقة الاولى من انتقادات بعض مجاهيل الفيسبوك، واشكر اللي يعلقوا لي واللي يحطون like على الفيديوهات مالاتي. ما احب اطول عليكم، نجي لاول انتقاد، السوريين والعراقيين اللي طلعوا الى تركيا والسويد وما ادري وين. خلينا نشوف هذا المقطع السوري ويا التركي. اللغة العربية باقية وتتمدد، ذاك مال أنا. أنا. بحب. بحب. السوريين. السوريين. أنا. أنا. بحب. بحب. آدم. آدم. أنا جحش. كل خدا. رجعنا لكم بعد ما شفنا المقطع بين السوري والتركي. ايش احسن لك؟ ايش احسن لك؟ وكرك خرا تنصب على هذا التي وانت قاعد تنصب على التي. هسه خلينا نشوف الثانية بين جاسم الحجي بين تشبيه بين جاسم الحجي وتكرمون هاي السامع الشريف، واحد تقولون صح، يعني هذا التشبيه يعني شبه. نشوف فيديو ونرجع لكم. يجي ما ادري شنو، كله كذب عمي، كلهم كلاوتشي، ما يصير هيجي او ما يدروا بي رانب عمي. المحبة من رب العالمين والرزق على رب العالمين ونعمه بالله، الحمد لله والشكر. ترى ماكو هيجي عمي، كله خراب. رجعنا لكم بعد ما شفنا الفيديو مال جاسم الحجي من تشبيه هو والكلب، لا حد يغلط علينا، تشبيه كلش قوي. هسه عقبال ما الحكي شوفوا هذا الاخ، اسم الفيس مالته خادم تحت اقدام العراقيات، يعني مقولة خادم انت رجال عندك هيبتك كرامتك تصير خادم تحت اقدام ينحط واحد يبوس رجل مال مرين. وكنا ميلي ان كل واحد يشبه تين كوبرينك، شايفين تين كوبرينك ما في داعي اسولف، واحدة طويلة واحدة قصيرة واحدة جقمه واحدة عوب وما ادري مين، مو الكل، يعني مو الكل، خاف تزعل صاحبتي. هسه حبيبي انت عيب، هذا رجال عندك كرامتك وصارتك، يعني ليش تسوي شي بنفسك؟ هاي حلقتنا لهذا اليوم، واذا عجبك الحلقة سوي like، واذا ما عجبتك سوي dislike، ولا تنسون ال like والتعليق على الفيديو على اليوتيوب، وتحيات اخوكم حسين سفاح، في امان الله.